السلام عليكم الفاميلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في هاد la vidéo جديده، ان شاء الله تنال الاستحسان ديالكم ان شاء الله. يا سيدي ربي غادي نشارك معكم تقضيه ديال هاد الشهر الى كتاب الله، يدخلها علينا بصحة والسلامة والهنا والتيسير علينا وعليكم طبعا. شكرا لكم على les likes، شكرا على التعليق الزوينه، شكرا على المشاهده، شكرا على اي حاجة زوينة من عندكم. نتمنى الفيديو يعجبكم، ونتمنى النصائح اللي غادي نقدم في هاد la vidéo يكونوا مفيدين شيئا ما، لانني بصح تمنيت تكون ما تقديش هاد التقضيه كاملة. صراحة تقولت فيها واحد التقوليبه، غادي نقول لكم علاش. الصراحة واخا هادشي كنت عارفه ولكن غفلت عليه، الذاكرة خانتني. انتم غادي تعرفوا علاش كنهضر، تبعوا الفيديو حتى الاخير. مهم التقضيه غادي نبداها بجافيل اللي هو هذا، ما كانش بقى ليا، خديته، يعني ما لقيتوش في الكوزينة خديته، mais هو كان عندي في البلاكار واحد القنت اخر اللي نسيت كاع بان عندي جوج قراعي ديال جافيل، وخديت هاد جوج بلا ما نقلب بلا حتى شي حاجة. والمشكل انني كنت ديما كنقول لكم البنات قلبوا قلبوا عاد تقداو، فانا طحت في مشكل وغتشوفوا بزاف الامور اللي جبتها وهي عندي كذلك، ولكن ماشي مشكل البنات. جافيل كتحتاج بزاف التصبين والتسياق وكل شيء. كذلك خديت مطيشه، حك واحد فهو كافي لان ماشي رمضان ماشي حتى شي حاجة. اللي تقولت فيه كذلك البنات هو اوني، هانتوما تعرفوا علاش. فانا هاد اوني هادي جبتها، ولكن كان عندي واحد اخر تقديته الشهر اللي فات، انا غادي نجيبو لكم دابا تشوفوه. ما كانش صراحة استهلكته بزاف وبقى كاع عامر صراحة. نتوما غادي تشوفوه هو هذا، انتوما تشوفوا مازال تقريبا عامر وصافي. مشات انا في التقديه ديالي، خصني ضروري نهبط على داك اللائحة هي نيت نجيبها، ولكن نسيت بانه اوني راه مازال عامر، يقدر يودي لي حتى شهرين وحده اخرى. وهذه كنصيحه ان هاد اوني هذا راه كيودي اكثر حتى ل 3 شهور الا استعملتيه في الماعن طبعا. ايوا لا طحنا البنات غير في هذا الشيء اللي تقولبنا فيه ماشي مشكل. المشكل هو لا طحنا في شي حاجة التاريخ ديالها تيفوت ولا كتقدم ولا كتبرد، مثلا بحال هكا القطاني ولا شي حاجة يقدروا يخسروا. المهم السكر هاد الباكيه دائما كناخذها كيف شفتوا في التقضيات اللي قبل، فيهم 5 ديال ال paquet دايرين بواحد ب 32 درهم. بالنسبة للبنات السكر فهو كيودي ليا الشهر نيشان الصراحة، تسالى مع الراس ديال الشهر قد قد وجات التقضيه الحمد لله. مهم قريعه ال confiture حتى هي، حيت انا ما كناكلوش بزاف، يعني قليل، يعني فاش كياكلو غير مالين الدار وصافي، ضروري خصو تحط في الطبلة وصافي. اما هو ما كناكلوش بزاف، جبت غير طاسه كيما شفتوا في التقضيات اللي قبل، مولفه كنجيب جوج ولكن بان ليا كيبقى تما محطوط في الثلاجة، هاد المرة جبتي واحد. بالنسبة للفرماج هذا دائما البكيه اللي فيها 96 قطعه، بعض المرة ما كتكملش لينا الشهر الا بقينا هكا كسكروطات وصباح وعشية وداك الشيء ما كيوديش لينا الشهر، ولكن الا كان غير الفطور هكا راه تيكمل الشهر الحمد لله. مهم البنات ثمن الفرماج ب 68 درهم. وهادو البنات بالنسبة للمناديل حتى هما خديت منهم جوج، صراحة كينفعوا بزاف. انا بعدا كنلقاهم حدايا في الكوزينة، فانا كنكون مهنية من التنشاف واخا هي ديال يدي المهم كيتسالكوا زوينين صراحة، دايرين ب 18 درهم، خديتهم بجوج 18 درهم. هادو ما عمري جربتهم، غادي نجربهم، ما عرفتش كدايرين، ولكن باين داكشي فيهم كثير وقرطبين، ما نعرف ما جربتهمش، مولفه كنجيب وحدين اخرين مربعين. هذه الملحة 3 ب 3 دراهم طبعا، وحده غادي نغسل بها الدجاج حيت التقضيه ديال الدجاج جبناها في هذا الشهر، من بعد نهضر لكم عليها. وجوج راهم يبقاو ان شاء الله الشهر كامل. شنو عندي هنا؟ دابا غادي ندخلوا على ما اظن في القطاني. بالنسبة لهذا الروز على ما او البلبوله، هذه البلبوله غادي نشوف لكم الثمن ديالها بشحال دايرة، فانا كنقرا من الورقة، فدايره 6 دراهم. هنا تقريبا راه كيلو ب 6 دراهم. هادشي هذا ضروري لان مرة بالحليب شوية كتهرسي داك الروتين ديال المرقه وديال سميتو les pâtes وداك الشيء، تاخدي شي حاجة خفيفة بالحليب وخلاص. الخل كبيرة البنات داير 4 دراهم، هادو ثمن اللي معروف عند الجميع. وكذلك عندي هاد ال rouleau كبير اللي كيتحط فوق الطبلة، حتى هو كيعتق الموقف كيعتق الموقف الا بغيتي غير تهزي داك الكاس د الماء وكانت يديك مرقانيت خصك. الصراحة كينفع في هكا تمسحي به يديك. المهم خديت هذوك جوج رولوات دايرين 20 درهم. وهنا خلاص البنات اللي فاهمه، فانا دائما كناخذ كلشي، صراحة كلشي كناخذ فيه 5 دراهم 5 دراهم 5 دراهم، غير بعض المرات فالكمون اللي كنستهلكو بواحد الطريقة فظيعة كنديرو في كلشي، زعما سلقت شي حاجة هذا la sauce كثر كيتستعمل في 5 دراهم ما كتقدنيش، ولكن تنبغي نجيبو دائما جديد وكيكون نكهة جديدة، ماشي بحال تبقى في الكوزينة مده طويلة. غير هي البنات تجيبوه ديروه في قرعه ديال الزاج، حتى القراعي ديال الميكا ما صادقينش اللقامه، ما تخليوهاش جديدة. مهم بنات الميكا الاخرى غادي نجبدها معاكم، فهي فيها اتاي. وسبحان الله العظيم هاد 4 ديال البكيات البنات والله الا جابوا الشهر مقادد. اخر بكيه فتحتها البارح قبل ما تجي التقضيه، يعني اخر بكيه هي اللي تفتحت البارح، يعني ما خلاتنيش en panne، يعني ما قلتش خص ضروري التقضيه اليوم حيت ما بقاتش ليا اتاي. فهو كان دار معايا زوين الرجولة وداك الشيء. فاحنا كيف كتشوفوا دائما في هاد التقضيه كناخذ هاد شاقور رائع صراحة الله، ما نشكروش لكم البنات اللي مجربينه غادي يعرفوا علاش كنهضر، لانه زوين بزاف. بالنسبة لشنو اخر عندي دائما المايونيز، موطارد والشكلاط. اذا البنات اتاي 4 بهم خديتهم 80 درهم، ومايونيز 15 درهم، وموطارد ب9 ديال الدراهم، موطارد غير داك الصغير. وخلاص الشكلاط خديته ب20 درهم. بالنسبة للبنات هنا الروز ديال الحليب خديت كيلو و25 غرام ب17 درهم. وكذلك كناخذ ديال الحليب والروز الاخر ديال العادي اللي كنديروه معاه مطيشه والبصيله وهداك الشيء ديال تنقولوا له قشاوش ديال الدجاج العناق الكناصي وداك الشيء، حتى هما كيجيو زويون. كتدخل هاد الاكلة في الشهر ديالك، يعني راه مزيان، يعني كتنوعي بكل معنى الكلمة. نشوفوا هنا عندي كيف قلت لكم مجموعة من القطاني. الحاجة اللي ما خديتهاش كيف سبق وقلت لكم ان خديت واحد الخنشه ديال العدس كبيرة ماشي كبيرة بزاف، مهم خليتها في الدار، ما بقيتش كاع كنتقدى العدس هذه مده، ومازال منه غير شي شوية صراحة، حيت كل شهر كنديروا منه شي شوية، يعني مرة واحدة في الشهر، فهو كافي اننا باش ننوع مجموعة من الاطباق. صافي دابا ما خديتوش المدة هذه، ما خديتوش اصلا، عندك هو وسنيده. المهم هذا الروز اللي قلت لكم ديال الاقامة، فكيلو اللي خديت كيلو ونص تقريبا، لانه غادي نديرو 2 مرات في الشهر. كذلك البنات خديت هنا عندي سميده ديال كسكسو، خديت كيلو ونص تقريبا ب12 درهم، لان حنا من العادة ماشي كيف المغاربة كاملين تقريبا اللي كيديروا كل جمعه كسكسو، حنا مرة اللي كنديروا كسكسو فقط. فيقدر اننا نديروا كسكسو مثلا 2 مرات في الشهر، يعني بالجمعة 2 مرات في الشهر وصافي. هنا البنات المقارونيه خديت هذا الشكل هذا، ما مولفاش كناخذ هذا، مولفه كناخذ هذاك اللي مروله، دابا بدلت خديت هذه تقريبا كيلو ونص ب15 درهم. مهم حتى هي راه مهمة نوعوا بها شي شوية. وهنا عندي اللوبيا حتى هي ضرورية، واحد المرة او لا 2 في الشهر. فانا خديت البنات كيلو و25 غرام ب25 درهم. وكذلك البنات الزيت هو هذا، خديت دائما كناخذ 5 يطرو ديال الزيت، خديت هاد المرة كريستال، راكم عارفين علاش ما خديتش لوسيور، لان القضية فيها الزيادة وحنا شوية درنا كروا عليه ان شاء الله، وبدلته بكريستال، خديته ب65 درهم، ولكن حتى هو تيودي ليا اكثر من الشهر، انتم غادي تعرفوا علاش في اخر فيديو. المهم البنات هذه هي التقضيه كاملة ديال هذا الشهر، ما خديتش شي امور اللي كانوا عندي اللي كنت رديت ليهم البال بالاحرى حيت تقولبت وشي حاجة ما تقولوش فيها، بحال مثلا هاد البصاره خديتها الشهر اللي فات ما درتهاش صراحة، صافي حيت درت العدس ودرت اللوبيا صافي، القطاني هاد جوج راه درتهم بركة. هذه مسكينه بقات تما في داك الطويصه، ولكن ضروري ما نديرها هاد المرة، زعما نسبقها على انني ندير العدس ولا سميتو ولا اللوبيا. ومازال هذاك كلينيكس خلاص من الشهر اللي فات، هذا اللي قلت لكم موالفه كناخذ راه زوين، ودابا غيرنا خدينا شكل اخر. وخلاص. ثاني الثومه مولفه كناخذ نص كيلو ديال الثومه، راه ودات ليا، خديتها الشهر اللي فات، راه مازال بزاف كاع، مازال زعما راه حبات كبيبرين، شي 5 د الحبات راه يكملوا ليا الشهر حتى الشهر الداخل ان شاء الله ونتقدى. المهم طلعت معلمه شيئا ما في هذا الشيء. كنت نقول لكم قلبوا في الكوزينة ديالكم عاد تقداو، فانا قلبت في الكوزينة فقط وتقولبت، حيت ما قلبتش واحد البلاكار عندي خارج الكوزينة، لانه هو تنحطوا فيه المؤونة ديال الشهر الكبيرة. بحال دابا هذا البيدو هذا ديال السيور، فهو كان مازال من الشهر اللي فات وما قلبتش لانه كان في البلاكار اللي خارج الكوزينة. شوفوا البنات شحال مازال فيه. المهم بنات، هذه هي التقضيه ديال هذا الشهر بمجموع ديال 490 درهم. الا ما تقولبتوش غادي تجيبوا قل، الا زعما ما تقديتوش داكشي اللي تقولبت فيه انا وجبتو غير داكشي اللي ناقصكم، فهي تقريبا غتجيكم قل من 400 درهم. هادشي اللي كاين صحاباتي حباباتي، تهلاو ليا في راسكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.